السلام عليكم خوتي. المهم دائما بفيديو جديد، دائما المهم في القراءة ديال لي بلون. هاد المرة غنشوفو ديتاي ديال الفيرياج ديال لي بوطو. بالنسبة للديتاي ديال الفيرياج ديال لي بوطو هما اللي كيرمزو لينا في اي بلون، سواء كان ديال ريتشوسي، سواء كان ديال البروميير ايطاج، سواء كان ديال دوزيام ايطاج، سواء كان ديال الفونداسيون الى اخره. كيكونوا فيه دي بوطو كيكونوا عندي في اي بلون كيما بغا يكون. ضروري كيكونوا عندي لي بوطو. لي بوطو دائما كنرمزو ليهم بي بالحرف بي 1 بي 2 بي 3 بي 4. يعني هادوك راه كيقصدوا ليك لي بوطو، لي بي هما لي بوطو. الوغ هاد لي بوطو بغيت نعرف الديتاي ديال الفراياج ديالهم. ضروري كيعطينا معاهم هاد لي بوطو كيعطيونا مع البلون، كيعطيونا هاد الطابلو ديال الفراياج ديال لي بوطو. الطابلو ديال الفراياج دي بوطو كيقسموا لنا على حساب شحال عندنا حنا من بوطو. مثلا عندنا في البروجي ثلاثة الانواع ديال لي بوطو راه كيديروا لنا بي 1 بي 2 بي 3. عندنا في البروجي اربعة الانواع ديال لي بوطو راه كيديروا لنا في البروجي بي 1 بي 2 بي 3 بي 4. عندنا في البروجي خمسة ديال لي بوطو بي 1 راه كيديروا لنا بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 بي 5 الى اخره. على حساب شحال عندك من بي كيختلفوا في لي ديمونسيون ديالهم في البروجي. الو هاد الطابلو هذا كيما تتشوفوا كيقسموا لك. هنا كيدير لك الى عندك البروجي فيه غير ريتشوسي، عندك فيه غير سفليه، راه كدير ديريكت كيديروا لك هنا غير ريتشوسي. الا كانت عندك البروجي فيه مثلا السفلي زائد الايطاج الفوق يعني ار بلس 1، راه كيديروا لك السفلي بوحدو هنا وكيديروا لك ار بلس 1 يعني بوحدو في خانه هنا وكيكملوا لك الجدول. المهم حنا عندنا غير الريد شوسي في هذا البروجي هذا. الوغ شنو كيما تتشوفوا الريد شوسي اللي في الخانه ديال الريد شوسي. هنا في الخانه الثانيه كيدير لك لي بي 1 لي بوطو اللي كيحملوا ليا الرقم واحد. هاد لي بي 1 فيهم في لا سيكسيون ديالهم يعني في البيسور، ويعني في لا سيكسيون ديال البوطو فيه 30 سنتيم على 25 سنتيم بالبيطون. يعني لا سيكسيون ديال البيطون هادي. المهم هذه لا سيكسيون ديال البيطون. وكيدير لك لي بار لي لوجيتيدينال. يعني شحال من بار لوجيتيدينال اللي كاينه في هذا البوطون هما 6 ديال لي بار لوجيتيدينال اللي غيكونوا بالحديد ديال 12، بالحديد ديال 12. وغيكونوا 6 ديال لي بار. نفس الشيء بالنسبه لبي 2. بي 2 كاينين 8 ديال لي بار اللوجيتيدينال اللي غيكونوا مخدومين بحديد ديال 12. والبيسور لا سيكسيون ديال هاد البوطو بي 2 هي 35 سنتيم على 25 سنتيم. مفهومه؟ ودائما لا سيكسيون بالبيطون. وبالنسبه للبي 3 نفس الشيء، حتى هو فيه 25 سنتيم في لا سيكسيون على 25 سنتيم. يعني لا سيكسيون ديال البيطون ديالو 25 سنتيم على 25 سنتيم. وبالنسبه لشحال فيه من بار هاد البي 3 فيه 6 ديال لي بار ديال 12 كما تتشوفوا، 6 ديال لي بار ديال الحديد ديال 12. حاولت نقرا لكم هاد البلون بواحد الطريقه مبسطه وسهله باش كلشي يفهمها، لا بالنسبه للمبتدئين ولا بالنسبه اللي يلاه تيقراو الى اخره، باش كلشي يفهم هاد الديتاي هذا. الوغ لتحت الجدول ديال هاد الديتاي ديال الطابلو ديال الفراياج ديال لي بوطو كيعطيك واحد المعلومه بحال كيقول لك واحد الملاحظه، ان عندك عندك لي كادر زائد لي زيبانغل مخدومين بالحديد ديال 8 تي 8. يعني كيقول لك بان لي كادر ديال هاد لي بوطو لي كادر هما الحديد ترونسفيرسال. لي كادر اللي في هاد لي بوطو ولا لي زيبانغ اللي كاينين في هاد البوطو راه غيكونوا مخدومين بالحديد ديال 8. ولي سباسمون اللي غيكون عندي ما بين الكادر والكادر، يعني ما بين الكادر والكادر غتكون عندي لي سباسمون كيقول لك فوار ديتاي. يعني كيقول لك شوف الديتاي ملي كيقول لك بين قوسين فوار لو ديتاي اونتي سيسميك، يعني راه خصك تشوف واحد ديتاي اللي غيكونوا دايرين لك في ديجا دايرينو لك في البلون، غير خصك تقلب وصافي وغتلقى هاد الديتاي هذا اللي قال لك شوفوه. غتلقى لي سباسمون ما بين الكادر والكادر. باش نشوفوه ونزيدو نحيدو الشك، انا غنمشي ديريكتوم. وهذا هو الديتاي اللي قال لي شوفوا. شوفوا ليسباس. ليسباس ها هو ليسباس هو اللي رمزي ليه بالاو. عاطينك 8 سنتيم هنايا في هذه المسافه هذه، وعاطينك 13 سنتيم اللي غتكون ليسباس في هذه المسافه، و8 سنتيم اللي غتكون ليسباس في هذه المسافه هذه في هذه لا ديستونس هذه. مفهوم؟ هذاك الشيء علاش كيقول لك هو فوار يعني حاجه كتصيفطك لحاجه. يعني قال لك شوف الديتاي، يعني خصك تجي تشوف هاد الديتاي باش تعرف انت شنو، باش تعرف ليسباس، يعني باش تعرف ليسباسمون شحال ما بين الكادر والكادر اللي هو 8 سنتيم. واش مفهوم؟ داكشي علاش قال لك هنا طابلو سير للديتاي اللي عاطينك ديجا. مفهوم؟ باش تفهموا يعني المعطيات وتفهموا لي دوني مزيان.
وتفهموا القراءة ديال لي زيبلون. المهم نتمنى لك الفيديو يعجبكم. دائما دعمونا بواحد لي كومونتير، وراه كنقرا لي كومونتير كاملين، وبارطاجيو في كاع لي جروب ومع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، وتبارك الله عليكم.